الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا معسرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة وهي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الفجرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ومزق أبدانهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده على القوم المجرمين وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده على القوم الفاسقين. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر
سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرض. اللهم اسق البلاد والعباد، اللهم اسق البلاد والعباد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظهم من كيد الفجار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك أن تظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إنا نسألك أن تظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إنا نسألك شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم ادخلوا الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم اذهبوا فقد غفرت لكم خطاياكم وبدلتها حسنات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها سرها وعلانيتها أولها وآخرها. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وتلاوتنا للقرآن الكريم. اللهم اجعل هذا البيت مباركا، اللهم اجعل هذا البيت مباركا. اللهم اجعله منبعا للخير، اللهم اجعله منبعا للخير. اللهم إنا نسألك أن تطيل عمرنا وعمر والدينا في صحة وعافية وإيمان. اللهم إنا نسألك أن تطيل عمرنا وعمر والدينا في صحة وإيمان. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك جنتك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا يمر علينا رمضان إلا وقد غفرت لنا سيئاتنا وتقبلت صيامنا وقيامنا. اللهم اجعلنا لك عابدين لك شاكرين لك قانتين. اللهم ابعدنا عن النار
اجعله حكما طليقا اللهم اجعله حكما طليقا يا كريم يا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم العظيم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتلاوتنا للقرآن الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى